السلام عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. بنات اليوم جبت لكم بدعية. وليت للصالون تاعي باش نفصل خاطر لهيه مازال ما درتش الطابله. المهم c'est-à-dire مازال ما كملتش، c'est-à-dire الجهة اللي نخيط فيها راني مكملتها، بصح الجهة وين نفصل مازال ما كملتش. المهم اليوم راني باغا ندير لكم بدعية تاع القيمة تاع العيد، ماشي يعني تاع ال ménage ولا تاع الدار الاخر، mais هذه تاع القيمة كي تمشي تغافري ولا يجيو عندك ضياف تلبسيها نهار العيد. انا غادي نلبسها نهار العيد ان شاء الله. donc هذا كنت شريته، هذه سفيفه تشوفوا argenté، بغيت نديرها مع هذا ال rouge brique. بغيت نخرج من les codes parce que généralement تشوف doré ولا مع الاخر، وانا بغيت نديره مع ال argenté، بغيت نخرج شوية على les codes اللي مولفين بهم. هنا عندي 2 متر من القماش هنا عندي، وشريته على جزيله، وكنت وريت لكم فيديو تاع المشتريات من اقمشه. عريض بزاف، جاي كيما choisette بصح جاي غليظ، مانيش عارفه كي سميوه هذا القماش. المهم قطني كي ال choisette mais شوية encore plus غليظ عليه، يعني ماشي transparent، تلبسيه à l'aise، t'es à l'aise كي تلبسيه راكي vraiment à l'aise فيه. تحتها ما ديريش، تحتاجيش ديري قميجه ولا ديري un jupon ولا. Donc voilà، غادي نخليكم مع خطوات التفصيل والخياطه. شوف هذا ما راهش طويل بزاف، غادي ناخذ بالطول. شوفوا جاي الاستيك بالطول، ندويها على اثنين. كيما نداري كيما موالفين البنات. غادي هنا نقص نيشان باش ما يجينيش عوج. Alors غادي نشوف الطول تاعي، انا عندي 150، مانيش باغيتها حتى نيشان زعما، مانيش باغيتها طويلة بزاف، مانيش باغيتها طويلة بزاف على خاطر نلبسها في الدار. Donc غادي ندير فيها 1.39 متر. نجي هنا نبدي نرسم. Alors هنا نرسم كي خط مستقيم، بدي بالرقبه 10 سنتيمتر ونهود ب deux doigts، ندير الرقبة تاع الظهر. عندي كتفين 40 مقسوم على 22، من هنا نهود 3 سنتيمتر. Alors هذا نسيت نقول لكم، هذا اللي راني بدي به هو الظهر، نبدي بالظهر خاطر الظهر يجي مبلع، والامام اللي باغا نديره مفتوح. نرسم الكتفين، عاود نهول بالتركيز 23. دوران عندي 100. مقسم على 2، ثم على 2 كما موالفين. هب نزيد 4 سنتيمتر. نرسم الحبة. نجي هنا مانيش باغيتها عريضة بزاف، من لهنا راني دايرة 35، مانيش باغيتها عريضة بزاف. عاود منا لهنا نربط هكذا، عاود جي هنا نحسب ارتفاع الخصر 41، انا عندي من 41 ندخل هنايا ب deux doigts ونرسم la courbe تاعي. هذا الظهر. Alors تشوفوا هاني قربت لكم باش تشوفوا. Alors بديت من هاد الجهة وين مبلعه مغلوقه، درت الظهر، درت الرقبة، درت الكتفين، هوت ب23 دوران الصدر وزدت له 4 سنتيمتر، رسمت الحرده، عاود وليت ربطت منه لهنا، هنا كاين 35، وعاود وليت حسبت منه لهنا ارتفاع الخصر عندي 41، وليت دخلت ب deux doigts ودرت la courbe تاعي. هذا ما كان. غادي نقص نعاود نقلب ونخرج الامام. نرفد نقلب هكذا ونحط هكذا. شوفوا البنات انا شفت باللي راه عوج، غادي نقص نيشان قبل ما نخرج الامام. Voilà شوفوا هنا نخلي على حساب 1 سنتيمتر حق الخياطة. كده نقلع الظهر والامام. شوفوا شحال راكم باغيين ديروا فيها. Alors انا اللي باغا ندير هنا نهود غير 3 doigts، 3 doigts هنا ندير la courbe تاعي، وراني باغا ندير كشغل كي المثلث هنايا 2 doigts doigts ونهود 4 doigts. Voilà شوفوا parce que انا باغيتها شوية هكذا، نبغي هاد الرقبة. Donc voilà هاني كملت. ما ننساش هنا عند الحردة تاع الاخر هنايا في الوسط، نقسم على 2 الوسط، ندخل ب1 سنتيمتر. Voilà خرج الاكمام دروك. نحيت هادوك اللي زيادة. Alors les manches راني باغية فيهم مش باغيتهم طول بزاف. ناخذ هكذا هنا لازم يكون دوران الذراع زائد 2 سنتيمتر. هنا لازم يكون دوران الذراع مقسوم على 2 زائد 2 سنتيمتر. هيا وتحطيه بهذه الطريقة. الطريقة هذه الطول شحال؟ الطول ماشي باغا تحطوها بزاف. باغي 37. والعرض 30 مقسوم على 2. زائد 1 سنتيمتر. 31 هنايا مقسوم على 2 زائد 1 سنتيمتر. ديروا الدوران تاعكم، دوران الذراع مقسوم على 2 وزيدوا 1 سنتيمتر تاع الخياطة. هي voilà. après نعاود ناخد الطباشير تاعي، نعين جهة وحده هكذا، hop. هادو زوج تاع الظهر، جهة تاع الامام. هاد الجهة تاع الامام هنا لازم ندخل شوية هنا. voilà، ها الاكمام، ها زوج الاكمام. صايب كملنا. شوفوا الخير او بنات، شوفوا درت surfilage الامامين وللظهر، الظهر هكذا. غادي نبدي بسم الله، غادي نخدم الامام. alors غادي شوف الامامي، نحط هكذا الظهر على الظهر ونخيط على حساب. alors منا هنا لهنا نهود غير على حساب كادو. عاود دروك شاني ماشي ندير. شوف نجي هنا وين نخيط، ساعة ندير un cran، un cran هكذا، نعاود نولي نخرج هكذا. شوفوا نقلب نخرج هكذا هنا هكذا. وهنا نخيط هنا حتى لتحت هنايا، بصح نخليه على حساب la fente اللي راكم باغيين ديروها. انا راني باغا ندير على حساب الشبر هكذا، ندير على حساب هاد الشيء، ندير هنا هكا la fente، نديرها هكا. voilà، هيا شوفوا هاني خرجت نخيط هنايا. شوفوا هاني خيطت هنايا حتى لهنا، خليت شوية une petite fente. alors شنو غادي ندير؟ غادي نحدد هنا وهنايا. alors تشوفوا راني حددت هنا وهنا. غادي نقلب هاد الجهة وراني ماشية نخدم هذا. alors كيش غادي ندير؟ غادي نقلب هكذا، شوف باش ما تجيني سهلة غادي نقلب ونحدد هي كذلك. شوفوا هاني حددت، طويت غاية وحددت مليح باش كي نجي نخدم يجيني ساهل. Alors تشوفوا انا درت déjà ها السطر الاول. Alors شنو غادي نزيد؟ ندوبليه، نقص هنا، نزيد لها une seule fois. نعاود نجي هنا ندير قدامها. Alors هنا غادي ندير بالزيكزاك. هنايا كي جيت هنا درت ثاني بالزيكزاك، راكم تعرفوني البنات اللي يتبعوني تعرفوا بلي هنا في الوسط نلاقي بيناتهم بال zigzag. Transparent يخيط غاية. Voilà، تشوفوا جات هاد شابه. Alors غادي نزيد نكمل غير خياطة هنا ونجي نكملها. شوفوا جا شباب بزاف. Alors شنو غادي ندير دروك؟ نفوت لتحت، نفوت هنا تندير غير خطره باش يقدني هنا. Alors نجي من تحت هنا كذلك، هنايا la même chose. واش غادي ندير؟ شوفوا غادي نجي هنا ندير un cran، نخرج لبرا هكذا، هكذا، ونحدد باش voilà voilou. شو كيفاش جات. Alors دروك غادي هنا غادي نزيد نبلحها بالزيكزاك، هنا نزيد نبلحها شوية بالزيكزاك. Voilà هاني كملت التزيين، جات شابه بالحق، جات شويبه. فوتو في التركيب، الظهر، الوجه هكذا، الوجه، الامام، وجه على الوجه، هكا وجه على وجه، ونزيد التبطين. خيط هنا ونجي هنا ونزيد مولي هنا. قبل ما نمشي للتركيب غادي ندير الاكمام، ندير لهم سفيفه حتى هما، سفيفه ولا ruban. Alors هنا غادي نجي هكذا، هذا الظهر نحط هنا هكذا، هنا هكا هكا، ونخيط هنا. Voilà نعاود نولي نقلب هكذا ونخيط هنا، نعاود نخيط هنا. ايوا كيما درتكم في ال caftan كيما donc voilà. ها هو هادي اليد شابه تستحمى جات تهبل. شوفوا ما جات مكمشه ما والو. كنخدم الزوجة ونولي لكم. Voilà voilà voilà. Hop نقص هنا دروك. شاني مش نفوت في التركيب. ناخذ الظهر وجه. نجيب الامامين. خيط هنا هنا هنا. Voilà دروك هاني بعد ما لقيت الكتفين غادي جوانب نخيط ب la surjeteuse. غادي نخيط ب la surjeteuse هكذا، نخيط الكمين نعاود نخيط الجوانب. نجي منا نجي هاودا نديرها ب la surjeteuse. راح تشوفوا en fait جات كيما presque جلابه. Bon شوفوا هاني بلاصة الاكمام، بلاصة الاكمام خيطت في الجوانب. En fait هنايا j'ai décidé باش نزيد واحد القطعة des genres de قطعه باش يجي comme des froufrous comme ça هكذا، تجي شوية fantaisie. Donc شا درت، زدت من les chutes قصيت كي الحزام طويل على حساب 5 doigts. هنايا تحت عند رجلين شوف قصيت 3 تاع القطع. هذه القطعة الاولى على حساب الظهر، الظهر ها هو هذا من لهنا تاع على حساب الظهر، وزدت طولت شوفوا على حساب الشبر، وثاني قطعتين قد قد كذلك على حساب النصف تاع الامام هكذا، وزدت على حساب هكا على حساب النص تاع الامام وزدت شوية. Donc شنو غادي ندير، غادي ناخذ القطعة الكبيرة نلصقو مع alors ناخذ هاد القطعة الكبيرة هذه نخيط هذه هنا هكذا، والزوجة كذلك هنا هنايا هنايا، نعاود نخيط هنايا وندير les fronces ونلصقها معاها. وهاني خيطت. نجيب هاد الخياطة هكذا. هاك تشوفوا هنا نخليه على حساب باش ندير العطفه. هاك voilà حتى اللي يعني غير بشوية معاها حتى اللي نشكل. Les fronces نشكلهم غاية بطريقة متجانسة. ندير هنايا، نعاود ندير هادي جهة تاع الظهر. كيش ندير كي نجي ندير جهة تاع الظهر؟ كيش ندير هنا؟ نجي هنا ب l'épingle نجبد هكا الخيط، ندير الكشكاشه تاعي. تشوفوا غادي نفوت ب la surjeteuse ونحدد. نعاود فوت ب la surjeteuse هنا من تحت، عاود نولي ندير هنا عطفه هكذا، وهنايا نجي مكملة تاع العقد هنا 3، ونجي مكملة. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو تاع اليوم ويكون عجبكم الموديل. تهلاو في روحكم بزاف بزاف، ما تنساونيش البنات بال partage. Donc voilà، هذه هي، تهلاو في روحكم بزاف بزاف، و prochaine vidéo ان شاء الله.